امرأة تطالب جارتها ب60,000 درهم تعويضا عن عملية نظافة. أقامت امرأة دعوى أمام محكمة العين الابتدائية، طالبت إلزام جارتها أن تؤدي لها 60,000 درهم تعويضا عن الأضرار التي تسببت فيها نتيجة سكب مادة كلوركس أمام شقتها بحجة التنظيف، الأمر الذي تسبب لها في أضرار نفسية وصحية تتمثل في اختناق وقحة في الحلق وضيق في الصدر. وقدمت المدعية سندا لدعواها يتضمن صورة من تقرير طبي وصورة من طلب فتح بلاغ مؤشر عليه بالرفض، وإذ تم عرض النزاع أمام مكتب تحضير الدعوى تم التواصل مع الطرفين، وقدمت المدعية مذكرتين تمسكت فيهما بوجود فيديوهات من كاميرات المراقبة الموجودة أمام منزل المدعية بالصوت والصورة تثبت قيام المدعي عليها بسكب مادة كلوركس أمام شقتها، مما لحق ضررا بالمدعية وأبنائها الصغار وفقا للتقارير الطبية المرفقة. فيما قدمت المدعي عليها بدورها مذكرة أنكرت الوقائع المسندة إليها، وتمسكت بانتفاء ركن الخطأ في جانبها، طالب رفض الدعوى لعدم الصحة والثبوت. وبناء عليه قرر القاضي المشرف إحالة الدعوى أمام المحكمة بعد اكتمال تحضيرها. وأشارت المحكمة عدم وجود مبرر لطلبات المدعية لعدم توافر ركن الخطأ كأحد أركان المسؤولية تقصيرية، ومع انتفاء ركن الخطأ تنتفي بقية أركان المسؤولية، ويتعين والحل كذلك القضاء رفض الدعوى وإلزام المدعية الرسوم والمصروفات.